أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وسار على نهجه بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أيها الأحبة الكرام، لا يخفى علينا جميعا أن نعم الله سبحانه وتعالى علينا لا تعد ولا تحصى. قال الله جل وعلا: وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وإن من أعظم نعم الله تبارك وتعالى علينا أن أنعم الله سبحانه وتعالى علينا بأن جعلنا من خير أمة أخرجت للناس، جعلنا من أمة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم التي قال رب العالمين سبحانه وتعالى عنها: كنتم خير أمة. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. فالله سبحانه وتعالى تفضل علينا وأنعم علينا بأن جعلنا من خير الأمم، وجعل نبينا صلى الله عليه وسلم هو خير الأنبياء والمرسلين، سيد الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. اختصه الله عز وجل بخصائص ميزه بها على غيره من الأنبياء والمرسلين. فضله الله عز وجل بأمور لم يصل إليها أحد قبله ولن يصل إليها أحد بعده. اختص الله عز وجل نبيه صلى الله عليه وسلم بخصائص لم يصل إليها أحد قبله ولن يصل إليها أحد بعده. ومن هذه الخصائص التي ميز الله عز وجل بها نبيه صلى الله عليه وسلم رحلة الإسراء والمعراج. رحلة الإسراء والمعراج. فالنبي صلى الله عليه وسلم بعد أن تحمل من عواقب الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى ما تحمل ألوانا من الإيذاء وتحمل الطغيان والتكذيب. أراد الله سبحانه وتعالى تسلية نبيه صلى الله عليه وسلم، أراد أن يسليه وأن يثبت فؤاده، فكان ذلك بهذه الرحلة العظيمة المباركة وهي رحلة الإسراء والمعراج. أتي النبي صلى الله عليه وسلم بدابة بيضاء دون البغل وفوق الحمار. أتي النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الدابة، وهي الدابة التي ركبها النبي صلى الله عليه وسلم من مكة المكرمة إلى المسجد الأقصى. أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم من مكة المكرمة إلى المسجد الأقصى برفقة جبريل
عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. صحب جبريل عليه السلام سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه الرحلة العظيمة المباركة التي أراد الله عز وجل فيها أن يري نبيه صلى الله عليه وسلم العديد والعديد من الآيات والعبر. وقال عز من قائل سبحانه: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. أراد الله سبحانه وتعالى أن يري نبيه صلى الله عليه وسلم بعض آياته، لعل ذلك يكون تثبيتا لقلبه وفؤاده صلى الله عليه وسلم مما هو ملاقيه من أعداء الإسلام. ولما وصل النبي صلى الله عليه وسلم على البراق وهي الدابة البيضاء، لما وصل عليها إلى المسجد الأقصى صلى لله سبحانه وتعالى، ثم عرج به جبريل إلى السماء. وقد مر النبي صلى الله عليه وسلم في رحلته إلى السماوات العلى بأنبياء الله تبارك وتعالى، فعندما وصل إلى السماء الدنيا السماء الأولى استفتح، فقيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إلي؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به، نعم المجيء جاء، نعم المجيء جاء. ففتح له، فوجد النبي صلى الله عليه وسلم في السماء الأولى آدم عليه السلام، وجد فيها أبينا آدم عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. فقال جبريل لنبينا صلى الله عليه وسلم: هذا أبوك آدم فسلم عليه. فسلم عليه النبي صلى الله عليه وسلم، فرد عليه آدم السلام وقال: مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح، مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. وإذ بالأرواح الطيبة، إذ بالسعداء على يمين آدم عليه السلام، وإذ بالأشقياء، أرواح الأشقياء على يسار آدم عليه السلام. وكلما نظر سيدنا آدم على يمينه فرح وسر وضحك، وكلما نظر عن يساره بكى لما يراه من أحوال ذريته الذين خالفوا أوامر الله سبحانه وتعالى وعصوه وابتعدوا عن شرعه وعن دينه. ثم عرج سيدنا جبريل عليه السلام برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى السماء الثانية، فوجد فيها يحيى وعيسى عليهما وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام، وهما ابنا الخالة، أي أن كل واحد منهما ابن خالة الآخر. فقال جبريل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: هذان يحيى وعيسى فسلم عليهما. فسلم النبي صلى الله عليه وسلم عليهما، فرد عليه السلام وقال: مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم عرج جبريل عليه السلام برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى السماء الثالثة، فوجد فيها سيدنا يوسف عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. فقال جبريل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا يوسف فسلم عليه. فسلم عليه النبي صلى الله عليه وسلم ورد عليه السلام
وقال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم عرج جبريل برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى السماء الرابعة، فوجد فيها إدريس عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. فقال جبريل مثل مقولته، قال هذا إدريس فسلم عليه. فسلم عليه النبي صلى الله عليه وسلم فرد عليه السلام وقال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم عرج برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى السماء الخامسة، فوجد فيها هارون ابن عمران. فقال جبريل لرسول الله صلى الله عليه وسلم هذا هارون فسلم عليه. فسلم عليه فرد عليه السلام وقال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم عرج جبريل عليه السلام برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى السماء السادسة، فوجد فيها سيدنا موسى عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. فقال جبريل لرسول الله صلى الله عليه وسلم هذا موسى فسلم عليه. فسلم عليه فرد عليه السلام وقال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ولما غادره النبي صلى الله عليه وسلم بكى موسى عليه السلام. بكى موسى عليه السلام وقال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه غلام بعث من بعده ومع ذلك يدخل من أمته الجنة أكثر مما يدخل من أمة سيدنا موسى عليه السلام. فسيدنا موسى عليه السلام كان قد أحس بالحزن على الفضائل التي فاتت وضاعت على أمته، ولم يكن هذا منه حسدا لأمة النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنه خوفا على أمته هو التي فوتت وضيعت على نفسها العديد والعديد من الفضائل. ثم عرج جبريل برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى السماء السابعة، فوجد فيها خليل الرحمن إبراهيم عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. فقال جبريل لرسول الله صلى الله عليه وسلم هذا إبراهيم فسلم عليه. فسلم عليه فرد عليه السلام وقال مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. قال له جبريل هذا أبوك إبراهيم فسلم عليه. فسلم عليه فرد قائلا مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. ثم وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى سدرة المنتهى. وصل إلى سدرة المنتهى التي تغشاها من الحسن والبهاء ما أراده الله عز وجل لها، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى. يصعب على الإنسان أن يصف ما رآه النبي صلى الله عليه وسلم من شدة الحسن والبهاء. وعندها أيها الأحبة الكرام كان التكليف بالصلوات الخمس. فرض الله عز وجل على هذه الأمة الصلوات الخمس، كانت في بدايتها 50 صلاة، كانت 50 صلاة، ومع ذلك رضي النبي صلى الله عليه وسلم بها وسلم، إلا أنه عندما رجع إلى موسى عليه السلام سأله بأي شيء أمرك ربك؟ فأجابه بأن الله عز وجل كلفه ب50 صلاة. قال ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف، فإن أمتك لا تطيق ذلك، وقد جربت أحوال الناس. فما زال نبينا صلى الله عليه وسلم يرجع إلى ربه ويسأله التخفيف حتى استقر الأمر على 5 صلوات في اليوم والليلة يؤديها المسلم، فيكتب الله عز وجل له بها أجر 50. يكتب الله عز وجل له بها أجر 50.
خففها رب العالمين جل وعلا من 50 إلى 5. ولا أدري أيها الأحبة الكرام ماذا سيكون حال هذه الأمة لو أن الله سبحانه وتعالى لم يخفف علينا عدد الصلاة. إذا كانت الصلاة الآن 5 صلوات فقط، ومع ذلك يستثقلها الكثير من الناس إلا من رحم ربي، يستثقلون أداء الصلاة ويشعرون وكأنها عبئا يتمنى الواحد منهم أن يتخلص منه، وكأنه عبء يريد أن يزيحه عن نفسه. وتجد الكثير من الناس من تاركي الصلاة الذين يتجرؤون على الله سبحانه وتعالى بمخالفة أمره ويتكاسلون عن أدائها. ولعل فرضية الصلاة في السماء السابعة دليل على شرف الصلاة وفضلها وأهميتها عند الله سبحانه وتعالى. فأغلب التكاليف كان الوحي ينزل بها على رسول الله صلى الله عليه وسلم في الأرض وهو في الأرض. أما التكليف بالصلاة فقد أمر الله عز وجل بها فوق 7 سماوات لأهميتها وخطرها ومكانتها وفضلها عند الله سبحانه وتعالى. ثم بعد ذلك أيها الأحبة الكرام أدخل النبي صلى الله عليه وسلم الجنة ورأى ما فيها. أدخل النبي صلى الله عليه وسلم الجنة ورأى ما فيها، ورأى النار وبعض من يعذبون فيها. ثم خير النبي صلى الله عليه وسلم بين أنواع من الشراب فاختار اللبن. ومرور النبي صلى الله عليه وسلم على جميع الأنبياء في رحلته إلى السماوات العلى دليل على فضله، وأن الله سبحانه وتعالى اصطفاه وميزه وجعله سيد الأنبياء والمرسلين. ويظهر هذا واضحا جليا عندما أم النبي صلى الله عليه وسلم جميع الأنبياء والمرسلين في الصلاة. عندما أمهم في الصلاة صلى بهم إماما وجميع الأنبياء من خلفه. لعل في هذا إشارة إلى أن الدين عند الله الإسلام، وطالما أن الله سبحانه وتعالى قد أرسل نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم فالواجب على الجميع أن يصطفوا خلفه وأن يتبعوه وأن يصدقوه فيما جاء به صلى الله عليه وسلم. لا شك أيها الأحبة الكرام أن هذه الرحلة مليئة بالعديد والعديد من المعجزات. فالنبي صلى الله عليه وسلم وهو في رحلته من مكة إلى بيت المقدس إلى المسجد الأقصى رأى سيدنا موسى عليه السلام وهو يصلي في قبره، ثم رآه في السماء السادسة. ولا شك أن سيدنا موسى عليه السلام صلى خلف النبي صلى الله عليه وسلم، فكيف هذا؟ كيف رآه يصلي في قبره ورآه في السماء السادسة وصلى سيدنا موسى عليه السلام خلف نبينا صلى الله عليه وسلم؟ هذه المسائل يقف العقل أمامها ولا يتخطاها، فنحن لا نملك إلا أن نصدق ما جاء عن الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم. فطالما أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا بهذا مع ثقتنا في قدرة الله عز وجل، وأن الله جل وعلا لا يعجزه شيء وهو القادر على كل شيء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون، فلا نملك إلا أن نصدق ما جاءنا عن نبينا صلى الله عليه وسلم، وأن لا نعمل عقولنا فيما ثبت وصح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الكرام، الحديث بقية نستكمله بمشيئة الله تبارك وتعالى في لقاء قادم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.